في هيك موال عجبني غناه الفنان محمد أبو الكايد، بيقول فيه اللي وافي بهذا الزمن ما يلقى واحد عدل، ويلاقي ألف صاحب لو صار طبعا نذل. صار الزمن للمنافق يلي يلعب على الحبل، وبتعطيه مي عينك ينسى طيبك والأصل، ويقول يا مفصلين العبي يا مفصلين العبي زيدوا البطن والجوخ، كثران عرض الزلم خلوها راحة، والفار عامل أسد ما يوسعون ساحة.